شنو تنصح شي واحد باغي يبدا الاي كوميرس؟ خويا اي كوميرس فيه بزاف ديال الفلوس. صراحه تنخدم كلشي، ولكن اللي تتعطيني الفوليوم بزاف هي البلاتفورم اللي تعرقل لك البدايه ديالك بالسدان وكذا ايفيتي ارجع شويه للور. انت باش خدام انا تقريبا هو الاول عاد، ولكن في العام الاول يشد الطريق اللي غادي دير جهه الفلوس. تكون عنده عطله تيجي تيضرب واحد شويه تيعمر الجيب شويه مشى عاود ملي تيحتاج الفلوس تيرجع عاود يخدم. وإلا كان هكا حتى هما عطاونا ريزولتا زويونه. مزيان. لا عطاونا ريزولتا زويونه ديال بصح. اللهم بارك. سمعت من الدراري خدامين رجع نطبقهم حتى ناخذ غير ربح بالسربه سيغ سيغتان اللي تامن باللي راه الاي كوميرس بعدا خدام، فهمتي؟ ماشي حيت دابا انت خدام غيوقعوا مشاكل كذا، خاص يكونوا عندك واحد التيكسات يقدروا يبيعوا 90% ديال لي برودوي تيقدروا يبيعوهم ويكونوا بروفيتابل ويديروا الفلوس في الاي كوميرس. ولا سولتيني كيفاش غادي يتعلموا الماركتينغ، اولا ما تقارنش راسك بالناس اخرين اللي واصلين. تسد فمك بزاف حتى هي، ما تهضرش بزاف. الدراري هذا البودكاست هذا اكسكلوزيف في الويب المغربي، وما عمر الدار بحاله، وحتى في العالم ما عمر الدار بحاله. مجموعه ديال الشباب مسافرين في برايفت جيت، جولف ستريم صور لهم اخويا سعيد وحنا طايرين في السماء. تيدار هذا البودكاست هذا في 15,000 متر في السماء. 7 ديال الشباب داروا $1,000,000 ما شاء الله. واحد فيهم اخ ديالنا جزائري ما جاش، قال لك الاخوان ما نقدرش نجي، كوني مع المغاربه راكم عارفين، قدرت تقال عليا يقدر كذا. قلنا لهم متفاهمينك اخويا بلاش ما تجي، متفاهمينك. وهنا نزلنا حيدنا هوايه ونزلنا للسيلر اللي تحت منه هي شيماء اللي دايره ما يفوق $800,000. وهنا دابا عندنا 7 ديال السيلر اللي انا فخور بهم ما شاء الله. والله ما ساهلاش في 3 شهور 4 شهور دير هذا الرقم هذا، ما ساهلش الشباب. وهذا البودكاست هذا شي حاجه اكسكلوزيف. الدراري اجي نسولوهم. السؤال الاول اللي غادي يكون عندي هو شنو هي البلاتفورم باش كتخدم، والسؤال الثاني شي نصيحه للدراري اللي بغاو يبداو الاي كوميرس. وغادي نبدا بخويا ياسر، هو الاول. انا خويا ياسر اشنو البلاتفورم اللي كتخدم بها انت؟ مين لي بلاتفورم اللي خدامين مزيان دابا؟ يوتيوب، تيك توك، سناب، فيسبوك، كلشي خدام. ولكن بهذا الترتيب هذا غادي تكون احسن. ونصيحه الترتيب قلت النصيحه خليها ترجع لي. الترتيب هو هذا. البلاتفورم اللي تعرقل لك البدايه ديالك بالسدان وكذا ايفيتي ارجع شويه للور، تدير شويه الريش ورجع ليها. اللي غادي يبقى يسد لك بزاف ما تمشيش لها من الاول. دوز كاع لي بلاتفورم كلهم زعما كلهم تقدر تبيع فيهم عادي. اللهم يسر. فوالا الله يسر. انا راجع لك اخويا، باقي عندي السؤال الثاني. بالنسبه بسيمو لي بلاتفورم اللي خدام، كاين يوتيوب، كاين سناب، ولكن ننصحكم زعما تيستيو اي حاجه راه خدامه. زعما انت باش خدام؟ انا تقريبا يوتيوب هو الاول، عاد سناب، عاد لي بلاتفورم اخرين تخدم بهم حتى هما. وي حتى هما. ناضي غنشوف الشباب الاخرين حتى هما الشباب. غنشوف الشباب الاخرين. خويا فايز، اجي اخويا فايز، قول لي اخويا فايز لي بلاتفورم اللي انت كتخدم بهم. صراحه تنخدم كلشي، ولكن اللي تتعطيني الفوليوم بزاف هي التيك توك. تيك توك تتعطيني الفوليوم كثير. تعطيهم مثلا ملي تقول كلشي سمي لي تيك توك، فيسبوك، جوجل اللي هو يوتيوب ادز، وسناب شات. ناضي. دابا الخوت غادي ندوزو للاخ ديالي حمزه. خويا حمزه شنو هما لي بلاتفورم اللي كتخدم بهم انت؟ خويا كنخدم ضروري بلي بلاتفورم كاملين، فيسبوك، تيك توك، سناب شات ويوتيوب. مؤخرا زدنا شويه ديال لي ميكرو انفلونسرز وانفلونسرز، حتى هما عطاونا ريزولتا زويونه. مزيان. لا عطاونا ريزولتا زويونه ديال بصح. اللهم بارك. شنو كتخدم معاهم؟ هما كيديروا بوست ولا كتطلق بهم الادز؟ بجوج. الاولى هي كيلونسيو في تيك توك ديالهم ولا انستغرام ديالهم، كيجيبوا الليدز كنعطيهم كوميسيون وتنطلق بهم الادز. شديد. الاخوان غادي ندوز دابا للاخ ديالي اشرف. انا خدام في السعودي نيتورك. هو خدام في السعودي نيتورك، هذا راقي بارتنر ديالي وخدام في السعودي نيتورك. الاخوان دابا غادي ندوز للصديق ديالي اشرف. خويا اشرف قول لي شنو لي بلاتفورم اللي انت خدام بهم؟ لي بلاتفورم تقريبا خدام بهم كاملين، ولكن اللي زعما كيخدموا مزيان في الخليج اون جينيرال عندك سناب وتيك توك، بجوج هادو هما الطوب. حيت هما اللي نورمالمون تيكونوا اليوزرز تما اكتيف في هاد لي دو بلاتفورم بزاف. وتا انستغرام، فيسبوك لا، فيسبوك ولكن في ميتا اون جينيرال، ولكن انستغرام. اللهم بارك. شكرا اخويا. انا راجع لك على واحد السؤال اخر. دابا الخوت غادي نسول الصديق ديالي الاخ ديالي السي عبد الجليل، تنسميوه اوبا المشهور باسم اوبا. خويا اوبا شنو البلاتفورم اللي انت خدام بها؟ سناب، تيك توك. سناب وتيك توك. سناب وتيك توك. صافي. شي حاجه اخرى؟ لا صافي العز. لاله شيماء شديده. شيماء ما شاء الله اختاريناها تجي معنا لان الاخ ديالنا الجزائري ما جاش. شفنا شكون اللي تابعوا في الارقام، هي لاله شيماء عن جداره واستحقاق. هي معنا هنايا عن جداره واستحقاق، دارت ما يفوق 800 كا
ماشي سهله وانا فخور بها لانها بنت اللهم بارك. لا شيماء انا فخور بك والله تا فخور بك. قول لي اختي شيماء شنو هي البلاتفورم اللي انت خدامه بها لي بلاتفورم اللي خدامه بهم انت؟ سناب وتيك توك اغلبيه. سمعت من الدراري خدامين بيوتيوب وجوجل، اولا على اساس نرجع نطبقهم حتى انا. الدراري راه حتى هما كيستافدوا من بعضياتهم. سمعت يوتيوب غادي تمشي توكل على الله في يوتيوب هاكا. غادي نعاود عاوتاني غادي نمشي دابا غادي نمشي دابا بالعكس. غادي نمشي بالعكس الشباب. غادي نبدا بك انت الاولى. شي نصيحه للشباب اللي باغيين الله يبداو الاي كوميرس؟ النصيحه اللي نعطيه هو تعلم زعما تقاد لي كرياتيف ديالك اكسيتيرا. امن بالدومين وعول، لانك واحد عام ونص انت غير كتعلم، ما تاخذهاش انك باغي ربح بالزربه. سيغ سيغتان الا دوزتي عام ونص وانت حاط ولو 4 تسويع ديبورك في هذه الخدمه، راه من هنا واحد العامين دير ريزولتا ما فيهاش شك. شديده والله حتى شديده. الشباب ماشي سهله. بزاف ديال الناس كيقول لك خويا واش ممكن شهر شهرين ندير شي حاجه. احسن جواب دير بحساب واحد العام عامين. راه الشباب اللي كتلقاه هنايا القليل فيهم ضرب عامين. الشباب راه ماشي سهله وماشي صعيبه في نفس الوقت. خاص تجلس، خاص تخدم، خاص تركز وتعطي راسك شويه الوقت. وعجبتني النصيحه ديالها. تعلمت كاع لي كرياتيف الدراري. الكوبي كولي هو تانسبايرا من داكشي اللي كاين، ماشي تمشي تسرق ودير ليه كوبي كولي. انا الدراري شفت شي حوايج ما عجبونيش انا ريحت معاهم دوينا في القضيه الكوبي كولي. الكوبي كولي هو شوف تانسبايرا شنو خدام، ماشي تمشي تسرق البنادم فيديو ديالو تسرق ليه حتى الاد كوبي ديالو. لا الدراري لا، لان الا كنتي كتشفر ما تعلمتيش شي حاجه. خاص تعلم تقاد ديالك كتانسبايرا من الاخرين. اجا الشباب الاخ ديالي اوبا اشنو تعطينا شي نصيحه لشاب ولا شابه باغي يبدا الاي كوميرس في 2025؟ شنقول تراست ذا بروسيس وما يقلبش على الربح السريع. راه ماشي غامبلين هذا، راه الاي كوميرس دقه دقه يبقى كيتعلم. وكما قلت لك تراست ذا بروسيس وراه ما يمكنش ما ياخذش ريزولت. ناضي اشنو نقصدوا لهم بتراست بروسيس؟ يامن باللي راه الاي كوميرس بعدا خدام، فهمتي؟ ماشي كيتيستي شي حاجه اللي ما كايناش، فهمتي؟ راه تجاره، راه تجاره، راه هي هادي. فهمتي؟ يخدم بها بالادس ما عندوش محل، فهمتي؟ يامن باللي راه حتى هو كيبيع سلعه. هذا الشباب اهم حاجه الايمان. ديما تنقول وين يو بيليف يو اشيف. ملي كتامن كتوصل. هذا الشيء هو اللي قال الاخ ديالي اوبا. اول حاجه خاص تامن. الدراري لما مامنش انسى اي دومين. انا الدراري النصيحه ما ديرش الاي كوميرس الا ما كنتيش مامن به. ما ديرش حتى شي حاجه اللي ما كنتيش مامن بها، ولا ديرها تيستي شويه تيدخلك شويه الايمان كذا. ولكن شي حاجه ما مامنش بها الله يرحم لك الوالدين بما فيها الاي كوميرس عطاها اتساع. خويا اشرف شي نصيحه لشي شاب باغي يبدا الاي كوميرس في الظرفيه ديال 2025؟ نقدر نقول هو ان الواحد خاصو يماستريزي الفوندامونتال ومن البيزيكس. خاصك تكون ماشي غير تعرفهم مي تماستريزيهم. علاش؟ حيت دابا انت خدام غيقعوا مشاكل كذا، خاص يكونوا عندك واحد الابجديات ديال الخدمه باش تقدر تخرج انت من ذوك المشاكل. الا كنتي غير كتنقل ما فاهم ما والو غتوحل وغتوقف. بيان دونك من الاحسن تكون فاهم وقاري. وحتى واحد الحاجه مونطالمون كتكون كتثق في راسك اكثر من كتكون فاهم وعارف. حتى لو حلتي كتقول انا غادي نخرج راسي بالنوليدج اللي عندي وغنحاول نبقى نتيستي حتى التيست راه شي حاجه علميه دونك كتبازا على شي حاجه علميه. وهذاك الشيء كيرجع للفوندامونتال اللي خاصك انت تكون عارفهم باش تخدم في اي كوميرس في اي ماركت. بحال شي ميكانيك تيطرا شي مشكل عارف منين. اللي هو ملي كيدير ملي نقاد تيطرا مشكل ما كيعرفش منين، لان استقات له المره الاولى. شي طوموبيله عند هذا الميكانيك فيها شي مشكل واحد اخر ما يعرف منين يبدا. اللهم انت تكون عارف الموتور ديال الطوموبيل، حتى لا عرفتي الفويد فين كاينه غتبقى غادي ستيب باي ستيب تعرف فين كاين بالضبط داك المشكل. راه نفس الحاجه في الايكوم اون جينيرال. نقطة مهمة الشباب، الأساسيات. بزاف ديال الشباب كينقزوا الأساسيات. جا خويا فايز. السؤال أخويا فايز هو أشنو تنصح شي شاب باغي يبدا الإي كوميرس في 2025؟ النصيحه الصريحه اللي نقدر ننصحوا انه يعتبروه كبزنس ما يعتبروش بريكول، ويامن بداك الشيء اللي كيدير ويبقى حتى اخر لحظه، يبقى يتقاتل حتى اخر لحظه. ناضي والله تعطاكم اللاصق الاخر. النقطة الأولى هي يعتبروا بزنس موديل ما يعتبروش بريكول. سمعتي؟ بريكول ما يعطيكش. وهذا الشباب قال نقطة مهمة. الأغلبية جاي واش كاين شي بريكول شي حاجة كتكون عنده عطلات تيجي تيضرب واحد شويه تيعمر الجيب شويه عاود كيتي مشى عاود ملي تيحتاج الفلوس تيرجع عاود يخدم. وإلا كان هكا عمرو يعطيك، عمرو يحلم يدير ديك الوان ام ولا يحلم يدير في الريزولت اللي تيديروها الدراري دابا. والله الا اخويا تبارك الله عليك اخويا. تبارك الله عليك اخويا فايز. ملاحظات في محلهم. خويا سعيد اجا خويا سعيد من هنا. خويا راقي اسمح لينا صور لي حتى هاد الاحداث هادو ديال خويا راقي اسمح لنا. اجي من هنا اسمح لنا خويا راقي.
بغيت نسول الاخ ديالي حمزه. خويا حمزه، اشنو تنصح شي واحد في 2025 باغي يبدا الاي كوميرس؟ خويا اي كوميرس فيه بزاف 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 ديال الفلوس، والله الا فلوس بزاف، ولكن صعيب غادي وكيصعب الاي كوميرس. صعيب والله الا صعيب. علاش تنقول هذا الشيء؟ علاش حيت بزاف تيشوفوا اي كوميرس ضربت مليون دولار، الناس ضربوا مليون دولار تيسحب ليه واش غادي يبدا 3 شهور 6 شهور غادي يضرب المليون دولار. لا، صعيب وخاصو يتعلم لي باز، ولي باز ساهل تعلمهم في هذا الوقت. كاين الاي اي، كاين يوتيوب شرح لك كيفاش تقاد ستور، كيفاش تقاد لاندين بيج، كيفاش تلقى برودوي، كيفاش دير كلشي موجود. الحاجه اللي غنركز عليها هي اللي كتبان لي اللي تدير الفرق بين الواحد اللي كينجح واللي ما كينجحش هو الماركتينغ. تيبان لي الدراري تيتقاتلوا كيتيستيو برودوي الاول الثاني الثالث العاشر، تيجي عندك تيقول لك في الاخر راه ما لقيتش الوينر. فاش كتجي تحقق معاه مزيان كتلقى الماركتينغ عنده ناقص وما طلعش النيفو في الماركتينغ. دونك كنصح بانهم يطلعوا النيفو في الماركتينغ بزاف في الكرياتيف واللاندين بيج، باش ديك الساعه تيقدروا يبيعوا 90% ديال لي برودوي تيقدروا يبيعوهم ويكونوا بروفيتابل ويديروا الفلوس في الاي كوميرس. ولا سولتيني كيفاش غادي يتعلموا الماركتينغ، اولا لي فيديو يوتيوب، وثانيا بالبراكتيس. مثلا انا في الاول ديالي كنت كندخل سباي تولز بزاف، كنسباين سباين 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 سباي 6 شهور وانا كنسباي بلا ريزولتا. شنو هي كتسباي؟ هي كتطلع على الاخرين. هي واحد المصطلح كنستعملوه بزاف بلونجلي ديال كنتجسس على الاخرين. هي حنا بالدارجه كنطلع على الاخرين شنو كيديروا، كنشوف المراكن شنو كيديروا بالضبط. حنا انا بديت في الدروب شيبين. ما كتكوبيهمش ما كتسرقهمش. لا الا كوبي كول، لا ماشي كوبي كول. تتشوفهم كتطلع عليهم كتعلم منه. كنت غير كنشوف وكنتيستي وما كيصدق ليا والو. في الاخر عرفت بانه القالب كاين في الماركتينغ. اون فوا عرفت هذه داك 6 شهور وانا كنشوف هذا وهذا وهذا داير هذا الاوفر وهذا داير هذا التايمر وهذا كيقول هذه في الفيديو، وليت كنقدر نجمع داك الشيء ونخلط داك الشيء ونخرج فيديو ديالي لاندين بيج ديالي اللي تقدر تقنع الناس وتبيع. دخل معكم هو في التكنيك من الاخر. تبارك الله عليك خويا حمزه شديد. اجي دابا غادي ندوز عند خويا ياسر. خويا ياسر سمح لي غادي نبرزطك، سمح لي الشباب 2025 شاب بغى يبدا الاي كوميرس، اشنو النصيحه ديالك؟ باش يتعلم البيزكس يدخل المفيد، يحيد عليه الديستراكشن الهضره اللي كتقال من اليمين ومن اليسار، يخدم ويزيد يخدم. يعرف باللي الا كمل غير واحد العام وكان ديسيبلين تيخدم بواحد 4 سوايع 5 سوايع في النهار، اجي ما يزي يسالي العام تيكونطرات شي حاجه وشد طريقه. ما يديرش فلوس من العام الاول وما يديرهمش في العام الثاني، ولكن في العام الاول غادي يشد الطريق اللي غادي دير جهه الفلوس. دونك انت محتاج عامين تشد الطريق، العام الثالث غادي يكون عاجبك الحال بزاف. عام واحد ما تسمعش بزاف وخدم بزاف وسد فمك بزاف حتى هي ما تهضرش بزاف. والله تعطاكم الشباب اللاصق. شوف النصائح ماشي ديال اي شي واحد، ماشي اي واحد هذا اللي كيدوي. الشباب هذا ذا بيست انترفيو، ذا بيست بودكاست مع شباب اللي داروا اللي عارفين الارقام ديالهم، شباب ناضيين. اغلى اوعر بودكاست انترفيو في تاريخ المغرب. صعيب بان شي واحد يدير باسي هذا الليفل هذا. الدراري انا راه فخور، مش انا اللي درت، راه الشباب اللي داروا ما شاء الله. ولكن راه عرفتي واحد قرب بحس واحد الشعور، واحد الانرجي. محمس الدراري محمس. دابا الاخوان غادي ندوز عند الاخ ديالي محمد نسولو. خويا محمد 2025 شاب بغى يبدا لي كوميرس، اشنو النصيحه ديالك ليه؟ اهم حاجه بسيمو هي الاستمراريه. الا ما كايناش استمراريه راه ما فهمتي، راه ما غتوصل حتى شي لعيبه. ماشي ساهل وثاني ماشي ساهل وي ماشي ساهل. وثاني حاجه هي المعقول انك فهمتي بادي بيزنس، خاصك تبني فهمتي داك الشيء مقاد وبشويه عليك، وما تقارنش راسك بالناس اخرين اللي واصلين. بشويه بشويه درجه درجه حتى توصل، وكل شيء ممكن. دراري بودكاست هربان، الشباب بارطاجاو معنا الاكسبيريونس ديالهم. واهم حاجه نقطه مشتركه اللي قالوها تقريبا 60% ديال الشباب، صعيبه الدراري صعيبه ماشي سهل. عطي الاي كوميرس الوقت، عطيه واحد العام عامين اجي يعطيك. كاين ما يدار احسن اندستري الدراري، هادشي ستاتيستيك. كاين لي ستاتيستيك اللي خرجوا شنو هي الاندستري اللي جايين فيها الفلوس ديال بصح طوب. قبل الاي اي وقبل الالكتريك كارز اللي هما السيارات الكهربائيه كاين الاي كوميرس على راس كلشي. ولكن الشباب ماشي سهل ماشي سهل ماشي سهل. غتعطي راسك الوقت راه توصل. لان الدراري مؤخرا ولي سيرتو ملي تيبانوا شباب ما شاء الله اللي عندهم سنوات في الدومين، تنقولوا راه داروا اكثر من مليون دولار في 3 شهور 4 شهور. كنشوف بزاف ديال الناس باغيين يدخلوا الدومين كامل. حتى انا خويا السيم واش ندير مليون دولار في 3 شهور 4 شهور؟ لا ما يمكنش ومستحيل. الا كنت جايبك مليون دولار في 3 شهور ما يمكنش الاخ، ما يمكنش. راني شرحتها الاخوان. راه الا بغيتي دير مليون دولار خصك تجبد
من جيبك 800,000 دولار. بليز الدراري بداو بشويه، بداو من التحت، الدومين فيه ما يدار، غادي يعطيك الا ركزتي غادي تمشي بعيد. اللهم بارك. هير عطي راسك الوقت. اجا خويا سعيد نريحو ريح اجي باش نكمل هاد النقاط هادو ونساليو هاد البودكاست هذا. راه الدومين اللي فيه البوتونسيال الا ريحتي وتعلمتي وعطيتي راسك عام ديال الوقت تبدا تجيب ريزولطا مزيانين. الخوت راه ملي كندوي على ان دير فوق غير 5000 دولار في الشهر، من ورا عام تولي دير فوق 5 المليون. شكون هو اللي في المغرب كيدير فوق 5 المليون؟ اجي نسول واحد النقطه نسول على ايد يحيى. ديما تنسال عليها خويا ايد يحيى، كيدايرين لي صالير في المغرب هذيك ديال المندوبيه الساميه هذيك اللعيبه، ما فلتوا لي الارقام. خاي السي مورا زعما راه قل من 3% ديال المغاربه، قل من 3% ديال المغاربه اللي كيفوت الصالير ديالهم فوق من 12000 درهم. سمعتها معلم؟ فوق 12000 درهم 3% ديال المغاربه، لان الدراري في الويب ولا التجميعات القضيه ولينا كنسمعوا خويا انا درت هي 3 كا هي 30000 درهم، خويا انا درت هي 5 كا. الدراري راه هادشي صعيب، راه صعيب الدراري هاد الارقام هادو. غير المشكله الدراري ولا التجميع هادشي، ولا كنسمعوا درت هي 3 كا 30000 درهم ما ساهلاش الدراري، هي 5 كا وبنادم ولا جي باغي يدير المليون. لا صعيبه الاخ. بدا الدروج من التحت، ما كاينش لا سانسور، بدا شويه بشويه. ملي كنقول غادي تركز في لي كوميرس واحد العام غادي تعطي 4 السوايع في النهار، هي ساعتين في البدايه تولي بالك الريزولطا شويه، عاد دوز 4 السوايع، عاد من بعد ملي يبان لك الريزولطا مزيان تولي دير فوق 50000 درهم. ما سهلاش الدراري، ما سهلاش. مي عطي راسك شويه الوقت. وعندك الخوت نقول لك واحد الحاجه مهمه، الدوره راه فابور، راه فين ممكن تعلم. كاين الدورات ديال الدورات في اليوتيوب فابور ماشي تجاولي، وكاين الدوره ديالنا اللي هي فابور. ادخل المفيد.club.com ولا المفيد.ma، الدوره 100% فابور، غادي تريح تعلم من الاول حتى الاخر. عندك الخوت شي واحد يبيع لك شي دوره يقول لك اجي نديروا دوره حنا البنات مجموعين، راهي فلوسك تنديروا دوره كنعلموا الاي كوميرس. يقول لك شي واحد راه فلوس. الا قلتها لك انا الا جيت قلت لك خويا راه ليا فلوسك نوريك كذا، انا مزاوق لا قول لي لا انت نصاب قولها لي. انا جيت قلت لك خويا اعطيني فلوسك نوريك نشرح لك كذا قول لي بعد مني انت نصاب. ما كاينش الخوت. لو بغيتي تعلم الاي كوميرس كلشي كاين اونلاين، كلشي كاين واضح، كلشي فابور، غادي تدخل تتعلم. كاين الدورات المفيد وكاين ديال الدورات فابور. يعني الاخوان ما كاينلاش تمشي تشري دوره، داك الفلوس اللي تشري بهم الدوره سير صرف دوك الفلوس في فيسبوك، سير صرفهم في سناب شات وانت كتعلم. غير $5 في النهار، $2 بدا $1 في النهار، وغادي تبدا تتعلم وغادي تبدا غادي وكتقدم. الخوت عطي راسك شويه الوقت وسيري بشويه $1 مليون في 3 شهور 4 شهور ماشي ساهله، لان مؤخرا ولاو تيبانوا الشباب ولا بزاف ديال الناس بغاو يجيو باش يديروها حتى 3 شهور. الشباب كندوي على ان خاص تفينونسي من جيبك، خاص تجيب من جيبك $800,000 تشريها ما بين السلعه وما بين الادس باش دير $1 مليون ب 20% ديال البروفيت. اقل شاب هنايا عنده 20% ديال البروفيت، يعني خاصك تجيب 800. انت ما عندكش 800 مليون. هاد الشباب هادو كاملين داخلين بواحد 50-60 كا اللي داخلين بها. السعودي نيتورك هي اللي كتفينونسي الستوك وكتفينونسي الادس. هذا هو الباور. الدراري بوحدك صعيب، الدراري صعيب في 3 شهور 4 شهور $1 مليون. وخير دليل راه نفس الشباب راه ما يفوق 100 شاب راه تيتبدل فيهم شويه، وهادشي كيدل على البيزنس موديل اللي حنا فيه راه خدام. ما بين التحت الاول والثاني والثالث 60% ديال الوجوه كيتعاودوا، يعني عام داز وباقي 60% اكثر من 60% ديال الوجوه كيتعاودوا، يعني ان الدومين خدام وكاين وجوه جداد كيتزادوا. هادشي اللي كاين الشباب. ولا جينا نشوفوا وهادشي هاد الوجوه هادو في التحت ديال الاول كاين اللي دار 100 كا، تحت الثاني 300 500، كاين اللي دار 300 مليون، وغادي نشابو كي افونسي. ولكن راه النهار الاول ما قدروش يديروا $1 مليون. و راه التحدي الاول حتى واحد ما قدر يدير $1 مليون، التحدي الثاني حتى واحد ما قدر يدير $1 مليون. الحمد لله ان التحدي الثالث داروا 7 ديال الناس ما يفوق $1 مليون. اللهم بارك.